الفيديو ده هيكون عن افضل واقوى فلاج شيب في 2023، ولكن مش هيكون لوحده، لا هيكون معاه بطل الفلاج شيب في اول السنة دي. تفتكروا هو مين؟ طب اديك مثال اقرب شوية، نزل في شهر 1. بس بقى كده ظهرت قوي. انت كده قطعت لي الشورت في البسين. الايه؟ الشورت في الكمين. ايوه هو ده، الله ينور عليك، هو السامسونج جالاكسي الاس 23 الترا. المراجعه دي هتكون حرفيا دمار بين الاتنين دول، لان دول من اقوى الموبايلات اللي نزلت السنه دي ونازلين باداء جبار جدا. هل عرفتوا مين هو الموبايل التاني مع سامسونج؟ تحبوا تخمنوا شويه؟ ساعتك بتكلمني؟ خلاص هقول لكم انا باختصارا الموبايل ده، وهو من شركه شاومي، وهو الشاومي 14 برو. موبايل اللي نازل بتحديثات جباره جدا، تقريبا من اقوى الموبايلات اللي نزلت السنه دي، نازل باداء مدمر وحاجات جباره. حبيت اقارنه بالسامسونج عشان نشوف ونحكم بنفسنا مين الافضل، فالافضل السنه دي. وطبعا لسه هينزل الاس 24 الترا في بدايه السنه الجايه، ولسه برضه هنشوف ونحكم بين الاس 24 والاس 23 ونشوف ايه الفروقات ما بين ده وما بين ده، هل في تطورات ولا لا. بس النهارده بالتحديد هختص سامسونج والشاومي في المقارنه دي، وفي نهايه الفيديو هتعرفوا مين هو ملك الفلاج شيب لعام 2023، وانتوا برضه تحكموا بنفسكم وهتقولوا لي. تعالوا نعمل مراجعة تفصيلية كده عن المميزات والعيوب بتاعت الموبايلين دول، الحلو فيهم الوحش فيهم، هل في ميزة أقوى من ميزة تانية، هل في عيوب قاتلة مثلا في موبايل فيهم عن التاني. هنعرف كل ده بالتفصيل بس بعد الانترو. من النظرة الأولية كده لو بصيت على الشاومي 14 برو هتلاقيه متفوق تقريبا في كل حاجة، حتى لو فروقات بسيطة بس برضو في تفوق ملحوظ. يعني مش عشان فرق بسيط مثلا بين السامسونج وبين الشاومي فنقول لا مفيش فرق، لا النقط دي بتفرق جدا للي بيحب الموبايلات الفلاج شيب، أو اللي بيحب مثلا كل سنة يطور من نفسه، كل سنة مثلا أجيب موبايلات السنة دي فتكون أفضل وأقوى وأداء أعلى. من النظرة الأولية لشاشة الموبايلين هتلاقي إن في تفوق ملحوظ سنة للشاومي، بالرغم إن شاشتين زي بعض من نوع اموليد، ولكن السامسونج من نوع دايناميك اموليد اللي هو الخاص بسامسونج. بس التفوق كله كان ملحوظ جدا للشاومي. التفوق اللي هيكون ملحوظ للسامسونج وهو حجم الشاشه 6 و8 انش، بعكس الشاومي 6 و73 انش، فرق بسيط مش حاجه كبيره ولكن تحتسب للسامسونج. الشاشتين بينزلوا زي بعض بدعمهم ل 120 هرتز تردد متكيف، فده كويس جدا للحفاظ على البطاريه، وطبعا بيحافظ على البطاريه جدا. يعني السامسونج معروف ليه للاس 23 عن الاس 22 ان بيحافظ جدا على البطاريه، كمان الشاومي بيحافظ اكتر منه على البطاريه، ولسه هنعرف ليه ده كمان شويه. كمان الاثنين بيجوا بجوده ال 2K المعتاده طبعا في الفلاج شيب، يعني مش اضافه للاثنين، فمش هعتبرها نقطه لده او لده، لان الاثنين زي بعض بالظبط. الاختلاف اللي هيبين او هيميز الشاومي عن السامسونج ان الشاومي بينزل ب 3000 شمعه في الشاشه مقارنة بالسامسونج 1750 شمعة، يعني تقريبا شاومي ضعف الشمعات الموجودة في السامسونج. يعني انت لو بتتصور سيلفي مثلا في مكان اضاءته ضعيفة او في وقت متأخر مثلا بالليل او كده، فاضاءة الشاومي عالية جدا كأنك بتصور بكشاف. على فكرة السامسونج برضو اضاءته عالية، بس تخيل اضاءة السامسونج وضيف عليها ضعف الاضاءة تاني، متخيل هتوصل ايه في الاضاءة؟ متخيل هتبقى في جودة ودقة وريزوليوشن جامدة ازاي بالليل؟ انتوا عارفين طبعا التفاصيل بتكون بهتانة اكتر بالليل وبتكون تفاصيل اقل، فمع الاضاءه العاليه يبقى كانك بتتصور في الصبح بالظبط. سامسونج بيدعم ال HDR10 بلس، بعكس الشاومي بيدعم الدولبي فيجن، فالاثنين بصراحه كويسين جدا. يعني مش هقول ده ميزه او ده ميزه، لا الاثنين ممتازين جدا. الحاجه الوحيده اللي هتميز السامسونج هنا عن الشاومي ان السامسونج بيجي بطبقه حمايه اللي هي الجوريلا جلاس فيكتوس 2 اللي هي الجيل الثامن، بعكس الشاومي بيجي بطبقه التيمبر ريد اللي هي القديمه، يعني طبقه ضعيفه جدا سهله تتكسر الخدش، مش هتكون افضل حاجه لو التليفون بيقع منك كتير او انت شخص مهمل. ولا سامسونج وحياتك، يعني سامسونج برضو نفس المشكله، يعني مع ان طبقه الحمايه بتاعه السامسونج عاليه، بس من خبطه بسيطه جدا او خدش مثلا دوست عليه زياده مش عارف ايه، تلاقيه يبتدي يعمل الوان، يبتدي يعمل خطوط، يبتدي يكسر الشاشه بتاعته. فبرغم انها طبقه حمايه قويه بس برضو الموبايل تحس شاشته ضعيفه جدا. مش عارف ليه ما طوروش من الشاشه بتاعته يخلوا مقاومتها اعلى مثلا، تكون طبقه حمايه اقوى وافضل. حاجة غريبة بصراحة. يعني السامسونج ده في مصر عامل حاليا 50,000، متوسط 50,000 55,000 مثلا، ده رقم كبير لأي حد هيفكر يجيب تليفون أصلا، ده كأنك بتستثمر في ذهب. وطبعا الميزة اللي في الاتنين اللي مش محتاج أقولها، الأولويز أون ديسبلاي موجود في الاتنين، والاتنين كويسين وممتازين جدا. كتير بالذكر إن موبايل سامسونج لما بتمسكه بتحسه تقيل شوية، وده لأنه وزنه تقيل أصلا 233 جرام، بعكس الشاومي اللي وزنه أقل سنة بسيطة وحاجة مش هتلاحظها وهو 223 جرام، 10 جرام
جرام فقط، مش حاجة كبيرة أوي عشان أقول إن ده أتقل من ده أو ده أخف من ده، ولكن ميزة تحتسب للشاومي. بس الجهازين زي بعض بيجوا بمقاومة مية IP68، مقاومة مية قوية جدا ومميزة، إن أنت تنزل مثلا تتصور بيهم في المية عادي جدا مش هيحصل لهم حاجة. وكمان بيجوا بنفس نظام التبريد، السائل اللي جواه من الفيبر شامبر ده كويس جدا في التبريد، بيخلي حرفيا التليفونات وخصوصا في فترة الصيف تكون هادية، ما تسخنش بسهولة فتضايقك لو انت مثلا بتصور بكاميرا كتير زي مثلا، ما تبقاش متضايق. بعكس لو التليفون ما فيهوش الميزة دي بتلاقيه بيسخن جامد وبيضايقك جدا، تحس ان انت ماسك سخان في ايدك حرفيا. كمان الجهازين بيجوا زي بعض بظهر من الزجاج وفريم جانبي من المعدن، فده كويس جدا لو مقاومة مثلا الخدوش، الخبطات، الوقعات، الحاجات دي كلها. تخلي بالك هو ممكن لو وقع منك يحافظ على نفسه ما يحصلش فيه حاجة من الجناب وكده، ولكن الازاز بتاعته والشاشة تتخدش وتتأثر بسهولة، لان في الاتنين الشاشة كيرف منحنية، في السامسونج منحنية اكتر طبعا احنا عارفين، في الشاومي انحناء بسيط مش ملحوظ قوي زي السامسونج. فكده كده في كل الحالات حاول تجيب لهم جراب، او لو انت بتستخدم الجراب بتاعهم الاصلي ده يكون افضل، عشان لو لا قدر الله وقعوا ما يحصلش حاجة للشاشة، يبقى حافظت عليهم باكبر قدر ممكن. وكعادة الموبايلات الاموليد بتيجي ببصمة في الشاشة وبتكون سريعة جدا، وفعلا هنا سريعة جدا في الاتنين. بس نتكلم شوية في نقطة اختلاف بين الاتنين، وهي نقطة الالوان. فعندك الشاومي ال14 برو بينزل باربع الوان، الاسود والسيلفر والجراي والاخضر، عكس السامسونج بينزل بواحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ست سبع الوان بينزل بيهم. هم ايه بقى؟ الابيض، الاسود، الجراي برضو، الازرق، الاخضر برضو، الاحمر، البنفسجي، يعني من اللي قلبك عايزه هتلاقيه على طول. نيجي لنقطة تميز الجهازين جدا، وهم ايه بقى؟ تخيلوا البروسيسور، طبعا مش محتاجة يعني. فبروسيسور السامسونج نازل ب 8 جين 2 سناب دراجون، ودي النسخة المخصصة لنسخة الجالاكسي، ودي نسخة اعلى شوية من ال 8 جين 2 العادي. عكس الشاومي نازل بال 8 جين 3 اللي هو لسه نازل حرفيا تقريبا. سناب دراجون كانوا لسه منزلين ال 8 جين 3 ده، قالك احنا هناخده على طول نخطف الاجواء على طول، وبصراحة عامل تقييمات عالية جدا. بروسيسور السامسونج نازل ب 8 ميجا بايت كاش، بعكس الشاومي نازل ب 12 ميجا بايت كاش، وده افضل واسرع في الاداء بكتير. سامسونج بينزل بجي بي يو الادرينو 740، بعكس الشاومي ادرينو 750. التطور بتاع كل سنه يعني مش حاجه مختلفه، الاثنين زي بعض بينزلوا بنفس معماريه التصنيع 4 نانومتر. انت متوقع ان يخلوها مثلا 3 يبقوا اقل فيعملوا اداء اعلى، بس حلو يعني، تجربة حلوة صراحة. الموبايلين عاملين أداء عالي جدا وتقييمهم عالي قوي على برنامج الانتوتو أو موقع الانتوتو اللي بيعمل تقييمات للموبايلات، ولكن الاستحواذ الأكتر هيكون للشاومي. الشاومي لوحده عامل تقييم يقارب 2 مليون نقطة، هو مش 2 مليون قوي، هو تقريبا كام، اللهم صل على النبي، 1,990,102، يعني فرق بسيط، يعني حاجات بسيطة كده تعدي. بعكس السامسونج اللي عامل تقييم 1,500,000 أو 1,516,454، شوية أرقام كده محدش بياخد باله منها. في تقريبا تقييم بفرق نص مليون نقطة للشاومي، يعني أكيد في أداء أعلى بكتير واستحواذ أعلى للشاومي، مش محتاج أوضح أكتر من كده. ربنا يسهل لو لقيت فيديو مقارنة بين الاتنين في الأداء، سواء في الجيمنج مثلا أو في الأداء العام، هحاول أنزل لكم الفيديو ده، وربنا يسهل ما يجيليش كوبي رايت، لأني اتبهدلت من الكوبي رايت الفترة اللي فاتت.
الجهازين بينزلوا زي بعض بنفس تردد الرامات، الاختلاف بس في الرامات ذات نفسها. عندك السامسونج بينزل ب8 و12 بعكس الشاومي 12 و16، بس بينزلوا بنفس مساحة التخزين ونفس سرعة مساحة التخزين بالظبط. هو بس الاختلاف، مفيش اختلاف يعني، هما الاحجام زي بعض، مش هقولك اختلاف. بينزلوا بثلاث احجام زي بعض، 256 512 1024، فما تعتبرش اختلاف وما تعتبرش ميزة يعني، الاتنين زي بعض. وعشان الموبايلين بينزلوا بمساحة تخزين كبيرة جدا، فمش بيدعموا تركيب كارت ميموري يعني، اعتقد مش محتاجة فعلا، انت عندك مساحة كبيرة قوي. بس الاختلاف اللي هتلاقيه ما بين الاتنين وهو نظام الاندرويد. يعني عندك السامسونج بينزل بالنظام القديم 13 بعكس الشاومي نظام ال 14، ده الاختلاف بس. فاعتبر هنا في نقطة للشاومي. طبعا انتوا عارفين نظام التشغيل السامسونج اللي هو الوان يو اي 6، اما نظام التشغيل بتاع الشاومي وهو الهايبر او اس. فاكرين الميزة اللي قلت لكم عليها من شوية، ميزة البطارية اللي بتميز الشاومي جدا عن السامسونج، مع ان الاتنين مميزين بس بتميز الشاومي اكتر. فبطارية الجهازين مميزة جدا، بس برضو الاستحواذ للشاومي، برغم ان مساحة بطارية السامسونج اكبر بفرق شوية، مش فرق كبير. يعني عندك السامسونج بطاريته 5000، عندك الشاومي بطاريته 4880 مش 4900. لا ال20 انت هتكلفهم فلوس اكتر فقال لك كفاية كده. بس اللي مستغربة اكتر ان البطارية على قد ما انها اقل من السامسونج، بس بتقعد فترة اطول من السامسونج. ما تفهمش ازاي، هل مثلا البروسيسور ده بما انه اعلى مثلا فبيوفر اكتر في الاستخدام؟ يمكن، مش عارف بصراحة. اعتبر نقطة البطارية دي نقطة للسامسونج ولا للشاومي؟ لو هتقارن بالحجم فالسامسونج يكسب، هتقارن بالاستمرار الأطول هيبقى الشاومي. نقطة التفاوت أكتر هنا للشاحن. شاحن الشاومي 120 واط بعكس السامسونج 45 واط. عندك السامسونج بيقعد شحن تقريبا 59 دقيقة أو ساعة بالظبط، بعكس الشاومي بيقعد 19 ل 20 دقيقة في الشحن. فدي ميزة قوية جدا للشاومي جدا. تلت ساعة مسافة ما تعمل أي حاجة وراك يكون التليفون شحن حتى لو هيفصل، حاجة حلوة قوي. البطاريتين بيدوا زي بعض، ليبو نفس النوع، ما فيش اختلاف واحد، بيدوا بس باختلاف بسيط بين الاتنين وهو الشحن اللاسلكي. سامسونج 15 واط، الشاومي 50 واط. لحظة، فرق بسيط ازاي؟ ده فرق كبير جدا، ده تقريبا بيشحن تقريبا ضعف الاداء مش فرق بسيط، لا فرق كبير فعلا. يعني قول دي مثلا نقطة للشاومي. بس الحاجة اللي موجودة في الاتنين زي بعض، مفيش اختلاف ما بينهم، هي الشحن اللاسلكي العكسي. ان انت تجيب اي تليفون بيشحن شحن لاسلكي، تحطه في ظهر التليفونين دول يشحنوا عادي جدا، يشحنوه عادي جدا ولا فيهم اي مشكلة، خصوصا ان البطارية بتاعتهم كبيرة. بما انك لسه بتشوف الفيديو لحد دلوقتي ومتابعني، فما تنساش تعمل متابعة او اشتراك عشان يوصلك كل جديد وتكون متابع كل حاجة اول باول، عشان تشجعني ان استمر واوصل واحاول اطور من ادائي اكتر واكتر. طب احنا تقريبا اتكلمنا عن كل حاجة في الموبايل ده ما عدا نقطة واحدة، والنقطة دي اللي بتخلي التليفون مميز قوي يا وحش قوي، ده من تقييمي الشخصي. تفتكر هي نقطة ايه؟ فكر شوية كده، اسيبك شوية. انت معايا ولا جايب النهارده؟ خلاص انا هقولك، هي نقطة ايه بقى؟ نقطة الكاميرات، التصوير. دي اهم نقطة بتميز التليفون او الموبايل، ودي بتخلي التليفون يا اما عالي قوي يا اما تحت قوي. برغم ان حجم السنسور بتاع سامسونج اكبر وحجم الكاميرا بتاعته اكبر، بتوصل 200 ميجا بكسل مقارنة بالشاومي ل 50 ميجا بكسل بس، ولكن دقة الكاميرتين متشابهة جدا زي بعض، تقريبا مفيش اختلاف واحد بين الاتنين. حاجة غريبة صح؟ معنى كان مش بحجم السنسور ولا بالكاميرات ولا بالعدسة ولا بكل ده، الفكرة كلها في استغلال البروسيسور للكاميرا بالظبط، يحاول يطلع منها افضل كواليتي حتى لو عدد ميجا بكسل قليل. عندك كمان اللي مميز الكاميرتين دول ان الكاميرتين زي بعض، سواء الاساسيه ال 200 او ال 50 بتاعت الشاومي او السامسونج، فالاثنين زي بعض بيدعموا مثبت بصري قوي جدا سواء صور او فيديو، مميز جدا حرفيا عن تجربه شخصيه للسامسونج مني، فبصراحه مميز قوي. زي كمان بيرو بليزر اوتو فوكس، تركيز بالليزر، في زي عدسه كده سودا من ورا ليزر بتركز على التفاصيل بتاعه الشخص او الجسم او المجسم انت بتصوره، فبتطلع تفاصيل قويه جدا. وتاني كاميرا بتميز الموبايلين دول موجوده في الموبايلين زي بعض، وهي كاميرا التليفوتو، عدسه الزوم. في السامسونج 10 ميجا بكسل بعكس الشاومي 50 ميجا بكسل، فاكيد الشاومي ال 50 ميجا بكسل فيها تفاصيل اعلى وادق من السامسونج، ولكن العكس صح، ما تعرفش ازاي. يعني عندك السامسونج بتوصل ل 10 اكس اوبتيكال زوم، يعني تعمل زوم لحد 10 اكس ما يبكسلش منك خالص، بعكس الشاومي 3 و2 بس. فدي حاجه غريبه، كنت اتوقع مثلا بما انها 50 طب ما توصلها ل 10 اكس زي السامسونج. بس الاثنين بصراحه مميزين جدا في الزوم بتاعهم، والاثنين فيهم مثبت بصري قوي جدا. الميزه الاكتر هتكون للسامسونج ان فيها الكاميرا الثالثه اللي هي ال 10 ميجا بكسل، برضو بتوصل لحد 100 اكس زوم ديجيتال، فدي حاجه مميزه جدا. يعني حرفيا مهما تزوم كده ال 100 اكس تجيب مسافات ما توصلهاش بعينك وتفضل في كواليتي محترمه في التصوير، غير المثبت البصري اللي بيكون فيها، فبتخليها ان انت مثلا ما تتهزش منك جامد. انت كل ما تزوم طبعا ايدك تتهز اكتر وهيبان الاهتزاز اكتر، لا ده المثبت البصري بتاعها كويس. اخر كاميرا في الموبايلين دول مميزين جدا وهم كاميرا الالترا وايد. في
في السامسونج بتنزل 12 ميجا بكسل بعكس الشاومي بتنزل 50 ميجا بكسل، فاكيد تفاصيل الشاومي اعلى بكتير. لسه طبعا هوريكم ان شاء الله صور، لو عرفت اجيب صور برضو في الاخر تشوفوا تحكموا بنفسكم، بس يعني انا من النظره الاوليه عدد الميجا بكسل فاكيد الشاومي اعلى بكتير. انا مستغرب بصراحه ان الشاومي منزله 350، كل الكاميرات بتاعتها 50. سامسونج حرفيا لو نزلوا كاميراتهم 50 كده هيتفوقوا على اي تليفون. وحاجه مهمه كمان، انا مش عارف هي هتكون مهمه بالنسبه لكم قوي ولا لا، بس الكاميرا الالترا وايد بتاعه السامسونج بتصور لحد 120 درجه يعني تقريبا كده مثلا، اما الشاومي بيصور 115، يعني فرق 5 درجات، مش حاجه كبيره على فكره. بس عشان لو انت مهندس بقى بتحب الزوايا والقرايات والحاجات دي تبقى فاهم دي زاويه قد ايه ودي كده، يعني اضافه وخلاص. يعني تفاصيل الصور حرفيا مميزه جدا ومبهره جدا، سواء الصور العاديه، سواء مثلا بكاميرا الزوم، سواء بالالترا وايد، سواء حتى بالبورتريه، حرفيا جمدان ما شفتوش في حياتي. هسيبكم دلوقتي مع شويه صور كده فيها تفاصيل وكواليتي، تشوفوا بنفسكم كل الصور وتحكموا بنفسكم، وقولوا لي في الكومنتات تقولوا لي ايه رايكم، مين الافضل فيهم. يا رب الاقي بس صور، ويا رب ما يكونش فيه كوبي رايت. لما نتكلم عن كواليتي الفيديو لازم نتكلم عن الشاومي والسامسونج، لانهم اكتر الموبايلات المميزه في تصوير الفيديو. فالاتنين زي بعض بينزلوا بتصوير 8K، ولكن السامسونج 30 فريم، الشاومي 24 فريم، مش فرق كبير بين الاتنين، حاجه بسيطه. بس الاتنين بينزلوا زي بعض في ال 4K 60 فريم، ال 1080 60 فريم. الاختلاف بس هيكون في السلو موشن اللي هو التصوير البطيء. عندك السامسونج بينزل ب 960 فريم، الشاومي 1920 فريم، يعني الضعف مرتين حرفيا. فاكيد طبعا التميز والتفوق اكتر للشاومي. هسيبكم مع شويه فيديوهات متصوره بموبايل السامسونج وموبايل الشاومي وتحكموا بنفسكم بين الاتنين، بس قولي برضو في الكومنتات رايك ايه. طب نيجي بقى للسيلفي شويه، نتكلم شويه في السيلفي. سيلفي في الاثنين بصراحه مميزه جدا، مميزه جدا، وخصوصا انهم فلاج شيب مميزه جدا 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 جدا. عندك السامسونج بتنزل ب 12 ميجا بكسل، عندك الشاومي 32 ميجا بكسل، ولكن الاثنين تفاصيلهم زي بعض، مع ان الشاومي اعلى في الميجا بكسلز بس زي بعض. بس مميزين جدا في الصور بتاعتهم، مميزين جدا في البورتريه، مميزين جدا في النايت مود، اداء مش طبيعي. حتى كمان تصوير الفيديو بتاعهم بيدي 4K 60 فريم في الاثنين، فبصراحه تصويرهم جميل جدا سواء صور او فيديوهات، مميز قوي. ونيجي لنقطه الاختلاف في المميزات اللي هي بتكون ختام الفيديو. ما ملناش دعوه باللي بيرجع ده، ملناش دعوه بيه. سامسونج بيجي بواي فاي 6 اي بعكس الشاومي بيجي بواي فاي 7 الجديد اللي مش موجود عندنا اصلا، احنا خلينا واي فاي 4 بس، خلي بالك. سامسونج بيجي بلوتوث 5 و3 بعكس الشاومي بيجي بلوتوث 5 و4. حلو ان هم حطوا مميزات السنه الجديده. الموبايلين بيجوا زي بعض بوصله اليو اس بي التايب سي ومن نوع 3 و2، فسريعه جدا في نقل البيانات. الاثنين بيدعموا الان اف سي بتاع دعم الشرايح، تحط اي شريحه او بطاقه في ظهر التليفون يقراها بسهوله. الميزه الوحيده اللي هتكون للشاومي، فالميزه هنا في الانفراريد، الريموت
ريموت تقدر تتحكم باي حاجه عن طريق التليفون في الشاومي. السامسونج ما فيهوش دي. في ميزه للسامسونج ان السامسونج بيدعم شريحتين من نوع نانو او شريحه من نوع اي سي، ما فيش مشكله، وبيدعم ال 5G برضو زي الشاومي، ولكن الشاومي بيدعم شريحه واحده يا نانو يا اي سي. خلي بالك بلدك بتدعم اي سي ولا لا، ولو انت رايب التليفون من حد من بره مثلا قريبك او كده، فخلي بالك لما يجيب لك التليفون تاكد انها نانو سيم مش اي سيم، لان احنا عندنا بلد زي مصر مثلا ما فيهاش اي سيم، فلازم نانو سيم. لو ما جبتش تليفون بنانو سيم هترمي التليفون، مش هيبقى ليه لازمه. جوده الاتصال في الاتنين مميزه، ولكن في تحيز اكتر للشاومي، هيكون في فرق بسنه برضه بسيطه للشاومي، ده سواء في الاتصال في المكالمات حتى في اتصال الواي فاي في الشبكات عامة. الموبايلين بيدوا زي بعض في سماعتين، سماعة فوق وسماعة تحت، بيدوا ستيريو وبيدوا مدعومين بدولبي اتموس صوت محيطي، صوتهم جميل جدا بصراحة. انا جربت صوت السامسونج كان مميز جدا. شاومي بصراحة ما جربتوش، ولكن بما انه فلاج شيب اكيد مميز قوي. في عيب قاتل هنا في السامسونج، وهو السامسونج ما بيجيش بشاحن، لازم بعد ما تجيب التليفون تجيب له شاحن، بعكس الشاومي بيجي بالشاحن بتاعه. فدي ميزة للشاومي قوي وعيب كبير للسامسونج، مبقاش دافع الوفات في موبايل ومش عايز تجيب لي شاحن، انت بتسترخص. بس يا سيدي كده خلصنا الفيديو وجبنا كل التفاصيل الممكنة للموبايلين دول. انا عارف ان هو فيديو طويل شوية، ولكن عشان اقدر اجيب لك كل التفاصيل الممكنة فتبقى عارف انت بتجيب التليفون ده ليه او ده ليه. اتمنى ان انت تكون استفدت جدا من الفيديو، وعايزك تكتب لي في الكومنتات دلوقتي انت حابب تشتري السامسونج ولا حابب تشتري الشاومي. هل عرفت بقى مين هو بطل الفلاج شيب الحقيقي؟ طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. من رأيي الشخصي لو من حيث الكاميرات فالسامسونج والشاومي زي بعض، بتهتم بالأداء شاومي أفضل، بتهتم بالبطارية شاومي أفضل، الشاحن السريع شاومي أفضل، بتهتم بالشاشة برضو شاومي أفضل، فالتقييم كله هيكون متحيز للشاومي أكتر. فأنا أعتقد هو ده بطل الفلاج شيب في عام 2023، وخصوصا إن إحنا أهو ابتدينا هنختم السنة خلاص. طبعا لسه السنة الجاية هينزل ال S24 الترا وأكيد هيبقى أفضل بكتير من كل دول، ولكن ده حكم السنة دي. لسه السنة الجاية برضو هعمل مقارنة تاني ونشوف إيه الأفضل. عايزك تكتب لي في الكومنتات بالنسبة لك مين هو ملك الفلاج شيب، السامسونج S23 الترا ولا الشاومي ال 14 برو؟ استناك تكتب لي كومنت، وبرضه يا ريت تكتب لي ليه، يعني قول لي انت ليه اخترت الموبايل ده عن ده فيهم. وطبعا لو في ميزه او عيب انا ما قلتهوش يا ريت برضه تقول لي ايه الميزه دي او العيب ده ونتناقش فيه. ما تنساش طبعا تتابعني على الاربع منصات المعتادين، الفيسبوك، الانستجرام، التيك توك، اليوتيوب، بنزل عليهم حاجات مختلفه ومتنوعه في مجال التكنولوجيا عامه، عشان تكون مواكب كل حاجه وعارف كل حاجه حواليك، وكلهم بنفس الاسم ونفس اليوزر نيم تيرو ميرو، ونفس الصورة ونفس كل حاجة تقريبا، يعني مفيش اختلاف. متنساش تتابعني عليهم هما الأربعة عشان أستمر إن شاء الله، وأحاول أطور من نفسي وأوصل لأفضل أداء ممكن في أسرع وقت ممكن. ولو محتاج طبعا تعرف أي حاجة عن تليفون أو مقارنة بين تليفونين ابعت لي وأنا هكون معاك على طول، ولو احتجت أسجل لك فيديو هسجل لك على طول. على فكرة أغلب المراجعات اللي بعملها دي بتكون من الكومنتات، بيكون مثلا واحد عايز يعرف مقارنة بين موبايل أو موبايل تاني، واحد مثلا عايز يشوف الموبايل ده كويس ولا وحش، فأنا بعمل مقارنة ليه بس على شكل فيديو عشان تكون مفصلة أكتر. ولما بتكون مقارنات بسيطة برضه بعملها في كومنتات، فاغلب الكومنتات عندي تلاقي مقارنات. في اي حاجه محتاج ابعت لي على طول، وفي اي منصه برد على طول، ما بتاخرش على اي حد. ولو بتفكر تجيب تليفون جديد برضه عايز تاخد رايي برضه ابعت لي، ما فيش مشكله، ونتناقش في الموبايلات اللي انت عايز تجيب ما بينهم وتجيب براحتك. اتمنى ما اكونش طولت عليكم ولا تكونوا مليتوا مني، عارف اني بتكلم كتير بصراحه، بس عشان بحاول اجيب لكم التفاصيل الممكنه. حقيقي انا مبسوط جدا ان انت شفتني لحد دلوقتي ولسه متابعني، واتمنى اشوفك على خير انت وكل اللي تابعوني، حتى لو تابعوا جزء بسيط من الفيديو. اتمنى اشوفكم على خير ان شاء الله. سلام.